ليلة 3 كلايبي بيجي اختار يتنقل للوطن القبلي في بير بورقبة تحديدا باش يصور فيديو كليب جديد. الرابر التونسي الأكثر نشاطا ما يعرفش يرتاح، فنان وفي الوعود نتاعو خاصة لالتزاماته اللي اعطاها للجمهور نتاعو. المعدل كليب كل شهر. كيما معناها عودنا الناس ديما في كل البوم فما غنيات نتاع فرحه، غنيات نتاع غش، غنيات نتاع معناها حزن. ال période هذايا كالعادة معناها في الفترة نتاع الفرحة اخترنا باش نعملوا لهم titre معناها فرحان positif للناس اللي قالقه اللي فاده اللي عندها مشاكل. والبلاصه هذايا اخترناها معناها انت معناها تقول كلاي rappeur underground اختار بلاصة هكايا classe وكل هذايا تابع ال concept نتاع الكليب. واللي فما مفاجاة في اخر الكليب اللي باش يمشي في باله حاجة باش يضحك على روحه في الاخر وخليها كل كالعادة فلوس. image جديد على كلاي، luxe piscine دار مضخم وكل شيء، mais كلاي هو بيدو باب جديد. و même si نحب même si عرس البارح نحب نقول له مبروك خاطر directement جاي يخدم، معناها خلى برشا حاجات وجاي يخدم، مبروك. وقيد فرحة هذا العنوان الجديد اللي باش يهبط قريبا. الغنية هي الرابعة في ألبوم بشماتة. وقيد فرحة عنوان الغنية في برشا أمل وتفاؤل، غنية أشرف عليها المخرج ريب SLR. ال titre هذا تنجم تصنفه commercial، تنجم تصنفه في l'ego trip، اما الموسيقى فرحانة معناها الموسيقى فرحانة في تونس يصنفوه commercial. عندهم هما لازم معناها موسيقى hard باش تتسمى ماهيش commercial. نشوفوا معناها ال thème اللي مخبيه ال titre شنيا، نشوفوا ال paroles شنيا، ومن بعد يصنفوه الناس commercial ولا. الغنية جو afro trap، غنية حفالي صيفي، وبطبيعة الرهان انه الغنية توصل تعمل نفس نجاح غدوة خير واكثر. ان شاء الله titre باش ياخذ حقه ان شاء الله ذا، على خاطر خدمة كسوح كسوح و déjà برشا تعب فيها، ان شاء الله ربي معنا. وبالمناسبة نحب نهني كلاي بمناسبة عرسه معناها اللي تعدى، وان شاء الله ربي يرزقه بالذرية الصالحة وديما القدام رانا و jamais en arrière. هذا أول كليب بعد فرحة العرس لكلاي. الجمعة هذه الرابر التونسي كتب صديقه حفلة كانت مضايقة جدا لمت العائلات والأصحاب القراب في واحد من مطاعم المنار. حبينا نخصوكم بالفيديو هذه من السهرية اللي صارت لحد اللي فات. وقتنا في الموسيقى ما تقصدنا محتل كل البقاع. والله يا حمد الرب غرامي ليس قطاع، ما عملنا وشبت ناقص. والله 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 شوف غدوة خير نم اللي مكتبه رب يصير. البارح عرس احمد واليوم خدمة كلاي، معناها ال personnel وال professionnel ما يزدموش في بعضهم، مش نجم نقدم في حياتي معناها الخاصة وفي الخدمة نتاعي معناها هكا. مرتي نقول لها الكلام بيني انا وياه مش في الكاميرا، خاطر مرت احمد مش مرت كلاي، كلاي فنان rappeur، احمد معناها عنده مرت وما تجيش باش نقول لها حاجة في التلفزيون. حومه نقعد زاده ما تجيش العيب عندنا. وبالنسبة قلت لي فرحه عملتها صغير، هذاك راهو معناها ماهوش العرس، هذاك معناها كتبنا صديق الناس معناها بانت لها عرس على خاطر حضروا معناها برشا عباد، وفي الفرحة الكبيرة مستدعين اللي يحبونا واللي ما يحبوناش normal. قاعدين نحضروا في كليب كلاي جديد، ان شاء الله باش يهبط قرابي. موزيكا شيان على الصيافي كالعادة، حاجة باهية معناها العباد بالشيخ اللي باش يسمع باش يشيخ. وكليب ان شاء الله حاجة طيارة طيارة زاد على الاخر. كلاي بي بي جي نتمنى له السعادة والهنا بعد زواجه. في الانتظار برشا نجاح متوقع لجديده وقيد فرحة.